السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالكوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون نورمال ديال هذا العام هذا 2019 2020 ديال الكونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 1 ديال البروف ابراهيم العبوبي الخاص بكلية الاقتصاد ابن زهر بأكادير. دونك على بركة الله نبدا الكوريكسيون ديال ليكزامان. واحد الملاحظة تري امبورطونت دارها البروف هي قال لك نو با تونير كونت دو لا تي في، يعني ما كاينش تي في، ما غاديش نخدموا بالتي في نهائيا بالنسبه لهذا ليكزامان هذا، يعني ما كاين لا تي في وما كاين حتى الترونسبور ما كاينش. دونك هنا عندنا لو 1 7 2019 pour créer l'entreprise Alpha. L'entrepreneur Rachid a apporté une somme d'argent de 600 000 dirhams déposé en banque, un matériel de transport 150 000 dirhams et un stock marchandises de 50 000 dirhams. Au cours de l'exercice داروا هاد les opérations suivantes. donc اول حاجه اللي عندي نديرو حنا هما غنخدموا لي فاكتور من الاولين. اي فاكتور نخدموها هي الاولى. حيت كتلاحظوا بان الاستاذ ربعه الكيسيون الاولى عطى لي فاكتور. دونك باش ما تضيعوا وقتكم او موا بعدا تربحوا واحد 4 بوين حاولوا انكم تخدموا لي فاكتور. نبداو بالفاكتور الاولى اللي هي هذه achat de 450 unités de marchandises ب 600 درهم l'unité, rabais 4%, remise 10%, escompte 5% à crédit. دونك هنا ما كاينش تي في. دونك هنايا المونطون بريت هو غادي يكون 450 نضربها في 600. دونك ها هي لا فاكتور درتها هنا. هي الفاكتور الاولى كتلاحظوا 450 الا ضربناها في 600 عطاتينا 270,000. قال لك عندنا رابي ديال 4% على نقصو 4%. 270,000 في 4% كتعطيني 10,800. إلا نقصتها تعطيني 259,200. أبخي الروميج 10%. دونك 259,200 نضربها في 10% كتعطيني 25,920. كنقص نيت كوميرسيال الاول كنقص منه هذا كيعطيني نيت كوميرسيال دو اللي هو 233,280. هاد النيت كوميرسيال الثاني غنحسب عليه الاسكون ديال 5% اللي هو 11,664 وغنقصو باش يعطيني نيت ابيي. هو في نفس الوقت نيت ابيي وفي نفس الوقت نيت فينونسيي. دابا نشوفوا لا فاكتور سويفونت. لا فاكتور سويفونت هي لا فاكتور ديال لا فاكتور افوار retour de 1/3 de la facture numéro F1. يعني الثلث ديال هاد المارشونديز هذا رجعوا. يعني غنشد هاد يعني هاد المونطون بريت اللي كان عندي 270,000 نقسمو على 3 باش تخرج ليا المونطون بريت الجديد ديال الفاكتور ديال الغوتور دو مارشونديز. دونك هادي غنقسمو حيت قال لك الثلث غنشدو هاد 270,000 نقسمو على 3 تعطيني 90,000. وكنحسب ميم اليمون اللي عندي كنحافظ المي كاين فاكتور دوار يعني الرابي 4%، الروميز 10%، الاسكونت 5% وكنحسبهم. يعني المونطون بريت كنضربو في 4% كيخرج ليا الرابي 3600 كنقصو باش يعطيني النيت كوميرسيال 1 ها هو الفالور ديالو. كنحسب ليه الروميز 10% باش يعطيني الفالور ديال الروميز ها هو. كيعطيني النيت كوميرسيال 2 كنحسب ليه الاسكونت وكنقصو باش يعطيني النيت اديدوير هو في نفس الوقت النيت فينونسي. نيت اديدوير حيت فاكتور افوار يعني المونطون ا انولي. دابا نشوفوا لا فاكتور سويفونت هي لا فاكتور نيميرو F2. La facture numéro F2 vente de marchandises brut 200,000 درهم رابي 5% روميج 2% والاسكونت 4%. دونك هنا البريت هو 200,000 درهم ناخدو نكتبو ها هو البريت. عندنا رابي 5% نقصتو 10,000 عطاني نيت كوميرسيال 190,000. الروميج 2% حتى هو حسبتو على هذا 190,000 2% عطاتني 3,800. الاس نيت كوميرسيال جوج هذا ناقص هذا خرج لي 186,200. والاسكونت راه حسبتو 7,442 وعطاني نيت ابي اللي هو نفسه نيت فينونسي 178,752. بقات لنا الفاكتور ما قبل الاخيره اللي هي فون دو مارشانديز بروت فيها الروميز ديال 5%. دونك هنا عندنا غير الروميز صافي. دونك البغيت اللي هو 30,000 نحسب الروميز اللي هو 1500 غنقصو يعطيني 28,500 اللي هو النيت كوميرسيال. لا فاكتور الاخيره اللي بقات ليا هي لا فاكتور ديال هذه فاكتور افوار A3. فاكتور افوار A3 قال لنا فيها l'entreprise Alpha accorde à son client 4% de remise supplémentaire sur la facture
avoir numéro A3. كيفاش كنحسبها؟ هاد يعني على لا فاكتور F3، يعني هاد الفاكتور ديال الفونت هادي اللي درنا هنا. دونك هادي يعني كنشدو هاد النت كوميرسيال ديال هاد لا فاكتور اللي هو النت ابيي وكنضربوه في 4%. 28534 تعطيني هذا 1140. دونك هذا هو المونطون بغيت اللي هو نفسه 3 زير. اصلا ما كاين لا تيفيا لا اسكونت لا حتى حاجه. دونك هذا هو نفسه نت ا ديدوير، هو لي 3 زير هو نفسه نت ا ديدوير. دونك دابا نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون ديال لي فاكتور بالنسبه ليكزامان. نبداو بالفاكتور الاولى. دونك المونطون بغيت راه جواب صحيح، لقينا فيه 270,000 حسبناها صحيحة. النت كوميرسيال لقينا فيه 259,200 الأول، هذه صحيحة. النت كوميرسيال دو لقينا فيها 233,280 حتى هي صحيحة. وبالنسبة للنت فينونسي حتى هي لقينا فيها نت ابي نت فينونسي لقينا فيها داك المونطون، راه داكشي اللي خرج لينا. ها هو الفاكتور الأولى كتلاحظوا، ها هو هنا هما لي فالور كلهم خرجوا لينا. المونطون بغيت نت كوميرسيال الاول، نت كوميرسيال الثاني، والنت فينونسي اللي هو النت ا بي في نفس الوقت. دابا نشوفوا الفاكتور الثانيه. دونك عندنا الفاكتور ا واحد. بالنسبه للفاكتور ا واحد دونك المونطون بغيت دو روتور هو 90,000 درهم. ها هو لقيناه. الجواب هو صحيح. دونك ليسكونت ا انولي هذه خطا. الاسكونت اني 3888 لقيناها، هي. وحتى النيت اديدوير ولا النيت فينونسي هو 73,872. دونك ها هو الجواب الصحيح، سي صحيحه. وحتى الدي اللي ديت لا ديت فورنيسور انيلي، حيت هاد راه اشرح، حيت هاد الفاكتور شرينا اكريدي، يعني راه هذاك لا ديت فورنيسور انيلي. دونك يعني اديدوير غير خصو يتنقص. دونك هذه صحيحه حتى هي، جواب دي صحيح. حتى دي صحيحه. دونك الاجوبه الصحيحه هي ا سي دي. لا فاكتور اف 2، لا فاكتور اف 2 هي مونطون بغيت الغابي نيت كوميرسيال اكسيتيرا. هما لي فالور نكوتشيو لي بون ريبونس. دونك عندنا النت كوميرسيال 190,000 درهم، دونك صحيحه، هاد صحيح. النت كوميرسيال 2 لقينا فيها 186,200، هذه خطا. النت فينونسي اللي هو 178,752 هو نفسه نت ابي. لا نت فينونسي هو نفسه نت ابي. دونك سي ودي سي ودي. بقات لينا اخر فاكتور بريزونتي لا فاكتور A3 اللي هي فاكتور افوار. A3 لا فاكتور A3 هي لا فاكتور افوار هادي. دونك هنا فيها هادي غير واحد المونطون اللي هو الروتور دو مارشانديز سولمون، هذا غير هاد لي 3 زير. ها هو نيتا ديتوير 1011 فيها عفوا هادي راه عندي واحد الخطا هنا، هادي راه غير 1140. دونك هنا 1140 هو الجواب الصحيح. دونك كنقلبو كاين عندنا غير 1140 صافي. دونك هي لو مونطون دو ريميز، ها هو الريميز سيبليمونتير ريميز 4%. دونك المونطون دو ريميز هو 3 زير اللي هو 1140. دونك هنا جاوبنا على لي كيسيون ديال لي فاكتور. دابا ننتقلوا نديرو لي كونت شيماتيك ديال لي زوبيراسيون. نبداو باوبيراسيون باغ اوبيراسيون. نبدا بالاوبيراسيون الاولى. الاوبيراسيون الاولى قال لك pour créer son entreprise, Rachid a apporté une somme d'argent de 600,000 dirhams déposée en banque. Donc اول حاجه كابيتال، نديرو كونت ديال كابيتال، نديرو الكونت ديال كابيتال
هو كابيتال، نديرو 600 ألف درهم في الكريدي حيت كابيتال باسيف، ونديرو لا بنك في الدي بي 600 ألف درهم. دونك ابخي عندنا 150 ألف درهم دو ماتريال ترونسبور، يعني ماتريال ترونسبور في الدي بي، والكابيتال 150 ألف درهم في الكريدي. هي كتحسب. حيت علاش درت الكابيتال 150 ألف درهم؟ حيت راه كنعرفوا بان الكابيتال هو لا سوم دي زابور. توجور ملي كنديروا واحد لا كرياسيون ديال اونتربريز، الكابيتال هو لا سوم دي زابور. كاين جوج انواع لي زابور، لي زابور اون نيميري يعني الفلوس لي ديبوزي اون بوك بحال ليكزومبل دابا، ولي زابور اون ناتور بحال لي ماتيريال ترونسبور لي مارشانديز اكسيتيرا. دونك مارشانديز في الدي بي و 150 ألف درهم في الكريدي. ابخي كاين عندنا مارشانديز حتى هي، هذا راه كابيتال 50 ألف درهم غتكون في الدي بي في المارشانديز، هي 50 ألف درهم في الدي بي في المارشانديز، و 50 ألف درهم في الكريدي بالنسبه للكابيتال. دونك هذا لوبيراسيون الاولى درناهم. ابخي لوبيراسيون الثانيه augmentation de capital de l'entreprise par nouveau apport d'un montant 500 ألف درهم par virement de banque. يعني نفس هكا، يعني عندي الكابيتال في الكريدي 500 ألف درهم، ولا بنك في الدي بي 500 ألف درهم. هي 500 ألف درهم في الكريدي في الكابيتال، ولا بنك 500 ألف درهم في الدي بي. دونك لوبيراسيون سويفون اللي هي acquisition d'une machine industrielle. acquisition d'une machine industrielle. acquisition d'une machine industrielle 200 ألف درهم اور تاكس، ما كاينش التفيه. يعني نديرو 200 ألف درهم بماتريال انستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج، ولا بنك نديرو كريديتي. دونك هذه في الدي بي انستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج هاد اكتيف، ولا بنك نقص. دونك غنديرو لا بنك 200 ألف درهم في الكريدي. دونك لا بنك 200 ألف درهم، هاي لا بنك 200 ألف درهم في الكريدي، وانستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج اي تيمون، هذا غير لابريفياسيون ديالها، ندير 200 ألف درهم في الدي بي. ابخي نشوفو لوبيراسيون سويفونت اللي هي اشا. هذيك لا فاكتور اللي درنا اشا دو 450 انيتي دو مارشانديز 700 ألف درهم، غابي ريميز اسكونت اكريدي. دونك هنايا عندنا اشا دو مارشانديز كونت، عندنا اكريدي يعني فورنيسور، وعندنا ليسكونت اللي هو غادي يكون اسكونت اوبتوني، حيت ملي كنشريو كنستافدو من اسكونت. دونك هادو هما لي 3 كونت اللي غادي يكون عندنا. دونك عندنا اشا دو مارشانديز، عندنا فورنيسور، وعندنا اسكونت اوبتوني، 3 كونت. بالنسبه لاشا دو مارشانديز في الدي بي بالنيت كوميرسيال الثاني هو 233280. 233280. بالنسبه للاسكونت اوبتوني كيكون في الكريدي بالقيمه ديال الاسكونت، ها هو 11664. انا كتبتها. و بور الفورنيسور بيان سور الفورنيسور راه كيكون في الكريدي، غادي يكون بالنيت ابي، ها هو ديال لا فاكتور، حيت الفاكتور دونك 221616. هي نكتبها. دونك دابا سالينا هاد لوبيراسيون. شوفوا دابا لوبيراسيون سويفونت اللي هي روتور دو ان تيير دو لا فاكتور، يعني روتور ديال طول ديال هاد المارشانديز. ترو سامبلومون شنو كنديرو لا كونتر باساسيون دو كريتور، يعني كنحافظ نفس لي كونت، غير لي مونطون دابا راه كنديرهم في الكريدي، كنديرو زعما العكس. لا كونتر باساسيون الاشا دو مارشانديز كانت في الدي بي غتولي في الكريدي، اسكونت اوبتوني فورنيسور كانوا في الدي بي كانوا في الكريدي غيوليو في الدي بي. ولي مونطون كندير لي مونطون ديال لا فاكتور جديده، فاكتور افوا غادي، يعني النيت كوميرسيال الثاني عندي اشا دو مارشانديز ولكن في الكريدي ماشي في الدي بي، حيت راه فاكتور افوا. ها هي 77760. بالنسبه للاسكونت اوبتوني 3888 غادي يكون في الدي بي حيت فاكتور افوا. هي بور لو فورنيسور النيت ا ديدوير غادي يكون في الدي بي 73872. Après, l'opération suivante, il y a vente de marchandises brutes 200 ألف درهم،
rabais, remise, escompte, réglé 25% par banque et le reste à crédit. Donc, on a une vente de marchandises, on a escompte accordé, head vente, ou on a la banque, ou on a vente à crédit, يعني client. Donc, la facture, هي هذه انا درت لكم هاد النيت ابيي قلنا 25% لا بنك، هي القيمه ديال لا بنك، الديبيتا في لا بنك حيت بون حيت معنا هنا عندي الديبيتا في الكليون 134064. دونك عندنا كونت ديال الفونت دو مارشانديز، الكونت ديال الاسكونت اكوردي ولا بنك اي لو كليون. بالنسبه للفونت دو مارشانديز غيدخل بالنيت كوميرسيال الثاني 186200. نمشيو للفونت دو مارشانديز ها هو في الكريدي 186200. دونك اسكونت اكوردي بالقيمه ديال الاسكونت اللي هي 7000 هي 7448 كنديروها في الدي بي. وبالنسبه لا بنك غادي نديرو في الدي بي حيت بعنا غنديرو هاد القيمه اللي حسبناها 25% من النيت ابي اللي هي 44688 هي. وهاد 134064 غنديرها في الكليون في الدي بي حيت راه بعنا هي 34064. Donc l'opération suivante il y a aussi vente brute 300,000 درهم 30,000 درهم ديال المارشانديز ريميز 5%. دونك هنايا vente de marchandises وعندنا à crédit يعني كليون. ها هي l'opération vente de marchandises، ها هو النيت كوميرسيال. الفون دو مارشانديز في الكريدي بالنيت كوميرسيال وكليونيت بالنيت ابيي اللي هو 28500. دو كونت فون دو مارشانديز وكليون. فون دو مارشانديز في الكريدي ها هو هاد القيمه 28500 و 28500 في الدي بي بالنسبه للكليون ها هي. Après l'opération suivante, paiement d'une dette fournisseur 4500 درهم باغ لا بنك، يعني عندي لو فورنيسور في الدي بي 4500 ولا بنك في الكريدي 4500. هاد لوبيراسيون هادي فورنيسور في الدي بي 4500 ها هي، ولا بنك في الكريدي 4500 ها هي. لوبيراسيون سويفونت recouvrement d'une créance client 40,000 درهم par banque. Donc recouvrement d'une créance client 40,000 درهم par banque، يعني غادي نديرو كليون في الكريدي 40,000 درهم و لا بنك في الدي بي ب 40,000 درهم. هي لا بنك في الدي بي ب 40,000 درهم وكليون في الكريدي ب 40,000 درهم حيت خلصنا. Donc après, l'entreprise Alpha accorde à son client remise supplémentaire sur la facture numéro F3. facture à voir. عطاتو واحد الريميز supplémentaire. دونك هنايا يعني غنشدو كيفاش نحسبوه، راه كيفاش هاد لوبيراسيون قلنا كنديرو هذاك لي 3 زير اكوردي سيغ فون دو مارشانديز و غادي نكريديتيو الكليون بداك المونطون. ها هو لي 3 زير اكوردي تيكونوا في الدي بي فون دو مارشانديز 1140 وكليون حيت نقصنا عليه غنديرو 1140 غنديروها في الكريدي. ها هي هكا كتكونطابيليزا. دونك لوبيراسيون سويفونت عندنا بايمون دي فاكتور ديليكتريسيتي باغ بنك. دونك فاكتور ديليكتريسيتي يعني اشا نون ستوكي دو ماتيري فورنيتور، هذا دي بي 1000 درهم. باغ بنك يعني عندي نكريديتي لا بنك ب 1000 درهم. ها هي لوبيراسيون سويفونت هي بايمون دين اموند فيسكال 2000 درهم باغ بنك، يعني اموند فيسكال ها هي في الدي بي 2000 درهم ولا بنك في الكريدي حيت خلصنا باغ بنك. ها هي لوبيراسيون سويفونت هي بايمون دي سالير باغ بنك، يعني نديرو ريمينيراسيون دي بيرسونيل في الدي بي ولا بنك في الكريدي ب 25000 درهم. دونك ها هي لا بنك في الكريدي ب 25000 درهم و ريمينيراسيون دو بيرسونيل ها هي درتها 25000 درهم في الدي بي. لوبيراسيون سويفونت عندي ريغلومون ولا ريغلومون دي فري دو ريباراسيون دي ماشين 10000 درهم باغ بنك، يعني عندي كريديتي لا بنك ب 10000 درهم اونتروتيان اي ريباراسيون ب 10000 درهم في الدي بي حيت شارج. ها هي
اونتروتيان ريباراسيون ب 10000 درهم، و غادي نكريديتي لا بنك ب 10000 درهم ها هو حتى هو. دونك ابخي اخر اوبيراسيون ريغلومون ما قبل الاخيره، ريغلومون دو لا بريم داسيرونس 10000 درهم. دونك لا بنك في الكريدي ب 10000 درهم، و بريم داسيرونس راه شارج يعني غتكون 10000 درهم في الدي بي. دونك ها هي 10000 درهم في الدي بي. دونك ها هي لا بنك 10000 درهم في الكريدي. واخر حاجه بقات ليا هو هاد الفارياسيون دو ستوك اللي عاطينا هنا. قال لك ان ستوك فينال دو مارشانديز 80000 درهم. يعني شنو غندير؟ خاصني كنمشي للكونت ديال المارشانديز، كان انيلي ستوك انيسيال، كاين كنعاود تنحط 50000 درهم في الدي بي في الكريدي باش نانيليها، باش نكونستاتي ستوك فينال كنعاود نحطها 80000 درهم ديال ستوك فينال في الدي بي وساليت. ابخي ملي كنسالي كنحسب لي سولد ديال كل وحده، كنشد ديما السولد توتال دي بي مع توتال كريدي. بالنسبه للكابيتال 1,300,000 درهم، زيرو ناقص هادشي. الى عطيتيني الى عطاني عدد سالب كنقولوا سولد كريديتور، الى عدد موجب سولد ديبيتور. ماتريال دو ترونسبور سولد ديبيتور 150,000 درهم، مارشانديز سولد ديبيتور 80,000 درهم. لا بنك غنجمع هادشي التوتال دي بي وناقص التوتال كريدي يعطيني سولد ديبيتور ب 932,188. بالنسبه للفورنيسور لا ميم شوز، توتال دي بي مع توتال كريدي يعطيني سولد كريديتور 143,244. لي 3 زير اكوردي سور فون دو مارشانديز هذا ناقص زيرو عطينا سولد ديبيتور 1140. فون دو مارشانديز لا ميم شو نشوف ديزولي نسيت هاد اشا دو مارشانديز. اشا دو مارشانديز دي بي 233,280 ناقص 77,760 يعطيني سولد ديبيتور 155,420. اسكونت اوبتوني 3,888 ناقص 11,664 تعطيني سولد كريديتور 7,776. لا ميم شوز بوغ الفون دو مارشانديز، هذا الدي بي زيرو ناقص المجموع ديالها يعطيني سولد كريديتور 114,700. الاسكونت اكوردي سولد ديبيتور 7,448. الكليون سولد ديبيتور 121,424. كيبقى لي اخر حاجه هادوك لي كونت الاخرين اللي زدت بالنسبه لي شارج، راه كل واحد فيهم راه كلهم سولد ديبيتور. هما هذا سولد ديبيتور 1000، هذا سولد ديبيتور 2000، سولد ديبيتور 25,000، سولد ديبيتور 10,000 وسولد ديبيتور 10,000. دابا نجاوب على الكيستيون اللي عنده علاقه بلا بنك. قال لك السؤال ديال لا بنك كلشي لي بون لو توتال دو موفمون دي بي، توتال دو موفمون دي بي ديال لا بنك. ردوا البال راه سولد انيسيال هادي اللي درت انا بالاحمر، هادي راه كتسمى سولد انيسيال، راه ما كتدخلش في الموفمون، ما كتدخلش في الموفمون ديال لا بنك. هذا راه سولد انيسيال، شي اللي كنعرفو سولد انيسيال. دونك يعني غنجمعو غير هادو، يعني جمعناهم نلقاهم كيساوي 584,688. هذا هو الدي بي، ما كايناش باغمي لي ريبونس. غنجمعو ديال الكريدي، الا جمعنا ديال الكريدي نلقاوها كتساوي هاد ديال الكريدي. دونك جينا حسبنا التوتال ديال الكريدي لقينا فيه هاد 252,500. بالنسبه للسولد ديال لا بنك لقينا السولد ديبيتور 932,800 تاكدنا منها. دونك هادشي هما الاجوبه الصحيحه. دابا نشوفوا البيلون غنقادو البيلون. دونك ها هو البيلون، يعني كنخدموا غير بلي سولد. بالنسبه للفينونسمون بيرمان وعندي الكابيتال، السولد ديالو هو 1,300,000 درهم. بالنسبه لاكتيف موبيليزي عندنا هاد انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج هي 200,000. وعندي ماتيريال دو ترونسبور 1,150,000 درهم، هما كتبتهم 200,000 150 درهم. بالنسبه لاكتيف سيركيلون عندنا فيه المارشانديز كنشدو ستوك فينال يعني السولد 80,000 درهم، وعندي كليون ها هو السولد ديالو 121,424. بالنسبه للباسيف سيركيلون عندنا فيه فورنيسور كنديرو السولد فينال ديالو، فورنيسور هو 143,244. بالنسبه للتريزور اكتيف عندي غير لا بنك كندير المونطون ديالو.
دونك كيفاش كنحسب الريزلتا؟ التوتال اللي كاين في لاكتيف هو نفسه التوتال اللي كيكون في الباسيف، خاصني نفسو نديرو. وجاي كنجي نحسب الريزلتا ديال ليكزيرسيس اللي هي توتال لاكتيف ناقص التوتال ديال الباسيف، يعني كنشد الكابيتال زائد الفورنيسور يعطيني 1,443,244. هذا ناقص هذا باش يعطيني واحد الريزلتا اللي هي زائد 40,360. دونك راه كنكتبها ريزلتا نت زائد 440,368. ونفس هاد الريزلتا هي اللي خصنا نلقى في السي بي سي باش نعرف واش عندي صحيح. الا لقيت الريزلتا ديال البيلون ديفيرون على الريزلتا ديال السي بي سي يعني انني خطا عندي في شي بلاصه، الا لقيتهم بحال بحال يعني راه عندي صحيح. دونك غنمشيو دابا نجاوبوا على الكيستيون اللي عندهم علاقه بالبيلون. دونك اول حاجه قال لك لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي فيه لانستالاسيون تكنيك في الماتريال اوتياج 200,000 زائد 150,000 يعني 350,000. ها هو الجواب الصحيح، هو هذه دي هذه هي الجواب الصحيح هو دي. بالنسبه للكيستيون نيميرو 8 لاكتيف سيركيلون شحال كيساوي؟ لاكتيف سيركيلون هو المارشانديز زائد الكليون يعني 80,000 زائد 121,424 يعني 201,424 حيت نجمعوهم هيا 200. الجواب هو دي. كلشي لي بون ريبونس ديال البيلون. الفالور دو كابيتال راه 1,300,000 درهم. ها هو 1,300,000 درهم. كلشي لي بون ريبونس. بالنسبه للباسيف سيركيلون، باسيف سيركيلون لقينا فيه غير الفورنيسور اللي هو 143,244 143,244 ها هي 143,244. دونك الجواب هو دي. الجواب هو دي. توتال دو لاكتيف والتوتال دو باسيف خصو يكونوا مساويين. ها هما 1,483,612. هي دي الجواب أ 1,483,612. هي تاني الباسيف تا هو 1,483,612. دونك هما مساويين كلشي لقيناه. دابا الغيزيلتا لقينا فيها 40,368. هو الجواب الصحيح ديال الغيزيلتا. راه كلشي لي كيستيون عندهم ريبونس، راه كاين اللي كيقول لك راه اوكين ريبونس. نو، كلشي لي كيستيون الاستاذ دار ليهم لي ريبونس ديالهم، ما كاين حتى شي اوكين ريبونس. هو ليكزامان شي شويه فيه البيج، والبيج الخطير بزاف هو المشكل ديال الكابيتال، حيت الاغلبيه كلشي غياخذ الكابيتال كيساوي 600,000 درهم في الاول وخدم بهذيك لوغمونطاسيون دو كابيتال. اغلبيه غيدير هذا الخطا هذا، اغلبيه غيوقع في هذا الغلط. شنو هو انه غيجي الكابيتال غيدير غير هاد 600,000 درهم و500,000 درهم هادو ما يديرهمش. ولكن راه كونوا لوجيك، راه اي اوبيراسيون في الكونطابيليتي جينيرال خاصها تكون عندها دوبلي كريتير. راه امبوسيبل اني نديبيتي الماتريال ترونسبور بهاد القيمه هادي، ولكن شنو هو الغوسورس ديالها؟ شنو هو الكونتر بارتي ديالها؟ ضروري خاصها واحد الغوسورس ديالها هو الكابيتال. اوسي بالنسبه لهاد المارشونديز 50,000 درهم ميمكنش نجي ندير 50,000 درهم هكا بلا ما ندير غوسورس، ضروري خاصني واحد الكونتر بارتي هو الكابيتال. دونك هنا جاوبنا. دابا نمشيو للسي بي سي. بالنسبه للسي بي سي اول حاجه كنبدا برودوي ديكسبلوطاسيون. عندي الفون دو مارشانديز. الفون دو مارشانديز كيفاش كيتحسب؟ الفون دو مارشانديز هو السول ديال الفون دو مارشانديز، غنقصوا منه اش؟ غنقصوا منه لي 3 زير، لي 3 زير اكوردي، حيت هذا 3 زير اكوردي سو فون دو مارشانديز. يعني غنشد هذا السولد هذا ديال 214,700 نقص منه 1140 باش يعطيني داك الفون دو مارشانديز. هو هذا هو اصلا بحدو اللي كاين في برودوي اكسبلوطاسيون، هو نفسه هذا. ابخي شارج ديكسبلوطاسيون حاجه هي اشا ريفوندو دو مارشانديز. غنخدموا بديك العلاقه اللي كتقول لك اشا ريفوندو دو مارشانديز هي اشا دو مارشانديز ناقص لا فارياسيون دو ستوك. اشا دو مارشانديز الصود اللي خدينا 155,520 نقص منه ستوك فينال وستوك انيسيال. ستوك انيسيال 50,000 وستوك فينال 80,000. ها هي
هي 15502520 ناقص لا فارياسيون دو ستوك، ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال كيعطيني 125520. بالنسبه اشا كونسومي دو ماتيغ و فورنيتير كاين فيها اشا نون ستوكي دو ماتيغ فورنيتير اللي هو ديال الفري ديليكتريسيتي 1000 درهم هي اللي كتكتبها هي. بالنسبه لاوترو شارج اكسترن فيها البريم داسيرونس وفيها الانتروتيان اي ريباراسيون. انتروتيان اي ريباراسيون 10000 والبريم داسيرونس تاهي 10000 كنجمعهم باش يعطوني 20000 هي كتبتها هنا. اخر حاجه شارج دو بيرسونيل، شارج دو بيرسونيل ريمينيراسيون دي بيرسونيل 25000 درهم تاني كنكتبوها وكنجمعوا التوتال ديال برودوي دي شارج ديكسبلوطاسيون 171520. ابخي كنحسب الريزلت ديكسبلوطاسيون اللي هي برودوي ديكسبلوطاسيون هما لي شارج ديكسبلوطاسيون تخرج لي 42 و 40. ابخي نشوفوا النيفو فينونسي. بالنسبه للبرودوي فينونسي فيها كونت واحد اللي هو الاسكونت اوبتوني. اسكونت اوبتوني غناخذ السولد ديالو، السولد ديالي اللي هو 7776 هي كتبتها هي 7776 وهذا هو التوتال ديالو. شارج فينونسيير بالنسبه للشارج فينونسيير فيهم الاسكونت اكوردي كناخذ السولد ديالو هو 7448 هو اللي كنكتب هو اللي كينصافي هو التوتال ديالها. بالنسبه ابري كنحسب الريزلتا فينونسي اللي هو البرودوي فينونسي موا لي شارج فينونسيير كتخرج لي 328. ابري الريزلتا كورون اللي هي الريزلتا ديكسبلوطاسيون اللي حسبت هنا زائد الريزلتا فينونسي كتعطيني 42368. بالنسبه للبرودوي نون كورون ما كاين عندي حتى شي برودوي نون كورون زيرو. بالنسبه لي شارج نون كورون عندي بيناليتي اي اموند فيسكال. ديك الاموند فيسكال هي فيها 2000 هي اللي كاينه صافي كنكتبوها انا كتبتها يعني التوتال دي شارج نون كورون 2000. بالنسبه للريزلتا نون كورون اللي هي برودوي نون كورون زيرو ناقص 2000 تخرج لنا موان 2000. الريزلتا افون امبو هي الريزلتا كورون زائد الريزلتا نون كورون 42368 ناقص 2000 تخرج ليا 40368. كتلاحظوا راه نفس الريزلتا اللي خرجت ليا في البيلون هي نفسها خرجت ليا. دونك هنايا كنتاكد بان هذا الشيء راه عندي صحيح. دونك ابخي كنمشيو نجاوبوا على لي كيسيون ديال سي بي سي. دونك الفالور ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون لقينا فيها 113560 داكشي اللي لقينا. الجواب هو سي 213560. بالنسبه للشارج ديكسبلوطاسيون لقينا فيها 171520 171520 الجواب هو بي. هذاك الشيء اللي لقينا في لي كالكيل راه كلشي كاين تماك ها هما كتلاحظوا راه لقيناهم. ها شارج ا برودوي ديكسبلوطاسيون ها شارج ديكسبلوطاسيون. سي بي سي اوترو شارج اكسترن لقينا فيها 20000 هي 20000. بالنسبة للأشا غوفوندو دو مارشانديز كنعتذر لكم واحد الكيسيون نسيت هنا ما خدمتوش كيسيون 12 ما شفتوش كنعتذر. هنا بالنسبه للبيلون لا فالور دو ستوك دو مارشانديز هنا راه قال لك البيلون ديال الاخر العام يعني لا فالور راه تناخذوا هذاك اللي كاينه في البيلون هي هذيك القيمه اللي درنا في البيلون مارشانديز 80000 درهم هي اللي كناخذوا. نقصت داك الكيسيون ما شفتوش. دونك ها هو 80000. وبالنسبه واش كاين شي فالور دو ستوك دو برودوي فيني ما كاين حتى شي برودوي فيني يعني زيرو ما كاين حتى شي برودوي فيني اصلا ما كاين حتى برودوي فيني دونك زيرو. دونك ا بي و سي هما لي صحاح. دونك نكملوا دابا اشا غوفوندو دو مارشانديز لقينا فيها 125520 هي 125520.
البرودوي فينونسي لقينا فيها 7776. كلشي عليها 7776. ولا الشارج فينونسيير لقينا فيها 7448. هي 7448 في لي شارج فينونسيير. بالنسبة للشارج دو بيرسونيل لقينا فيها 25000 درهم. هي بالنسبة للبرودوي نون كورون راه زيرو كيما قلنا، ولي شارج نون كورونت هما 2000. داكشي اللي لقينا فيها كنت صحيح. شارج نون كورونت 2000. هي الريزلتا افون امبور لقينا فيها بلوس 40368. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هذه ديال هاد ليكزامان. ان شاء الله بالنسبه لي زوتر اكزامان ديال لي زوتر بروف ان شاء الله نحاول ندير لكم في اقرب وقت ممكن. نتمنى ان شاء الله كلشي يفرح بالنتيجه ديال الفاليداسيون ان شاء الله ويفاليدي لي موديل ديالو. ونتمنى لكم التوفيق والله يسهل على الجميع باذن الله تعالى، والله يسهل عليكم ويفرحكم ان شاء الله.